عيني يكحالو، والله ما قدرت نرقد، راني خايف نرقد يروح لي الموعد تاع غدوه تاع حبيبنا اللي شكابيه قال لهم يعادي السامية واليهود ويشكل خطر. جزائري كحل الراس، وراه يتمنى نجبد اسمه هو وخوه باش والحركة تاعهم وجماعتهم باش كاش ما يدو تعويض. قال له يهدد فيا وجبد اسمي ومنا. والله ما نجبد اسمك تدي شر. على كل حال مشاو مرا، يعني ما عندك ما تدي من عندي. ونزيدك معلومة برك، الذباب الالكتروني تاعهم نشر قال باني انا جيت لهنا باش نقابل لاني خايف يروحوا لي كوارطي ولا على بالك. علاه راني جاي نقابل هنايا؟ نقول لك علاه، لانه الى فرات وما نجبدش اسمك وما نقولش اللي شكابيه كباب يحبس قلبك كاه، وانا نحبس لك قلبك وما نجبدش اسمك. طحان يهادي، ارواح لي هكذا، ارواح لي هكذا تبلاني نخبطك بكف شكي بيا يعطوني عامين حبس اعتداء. وما تقولهمش يعادي السامية واليهودية. الإشكال على بالك وراه العباد حاروا فيها، قالوا له من بعد كي يعادي السامية واليهود هذا وش يكون؟ خليه عادي على روحه، وش راح يزيد ولا ينقص؟ قالوا لا هذا مؤثر وعنده كثير من المتابعين. جهالي صح، يرفعوا لك قيمتك في بلاد الناس، حتى في بلاد الناس يولوا دايرين لك حسابي. على بالك برا داري يا خوتي كاين مراقبة، يعني في بلاد الناس وليت عايش تحت المراقبة وكذا، وهذا إنسان يعني ما لازمش يترك، يعني الواحد يولي يشوف في روحه حاجة كبيرة وهو لا شيء، فقط طاح في entourage تاع مغفلين، يعني تاع عباد جهال يرجعوك يعني يسهروا بريطانيا ولا تصرف في الدراهم، يعني كاين عباد راهم يعسوا لبرا، يعني يستناو فيا وقتها نخرج. يا صاحبي يحرق الراس تاع والديكم. بريطانيا ولا تصرف في الدراهم، يعني كاين عباد راهم يعسوا لبرا، يعني يستناو فيا وقتها نخرج. يا صاحبي يحرق الراس تاع والديكم.